السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن وسيلة من وسائل الحماية اللي صنعها لنا الخالق سبحانه وتعالى لحمايتنا وحماية كوكب الأرض كله، هو الغلاف الجوي. أهمية الغلاف الجوي للأرض: الغلاف الجوي ليه أهمية كبيرة في حماية كوكب الأرض من العوامل التي تسبب في تهديد كبير على الكائنات الحية. فهو يحمي الأرض من الإشعاعات الضارة، وبيحافظ على درجة الحرارة وعلى دورة المياه على الأرض، وبيحمي الأرض من التقلبات الجوية. مكونات الغلاف الجوي: يتكون الغلاف الجوي من مزيج من الغازات بيمثل النيتروجين بنسبة 78% والأكسجين بنسبة 21%، والنسبة المتبقية هي نسبة 1%، وهي عبارة عن خليط من غازات أخرى بكميات أقل. كما يحتوي الغلاف الجوي على بخار الماء وعلى مجموعة من الجسيمات الصغيرة الصلبة والسائلة العائمة اللي تسمى الهباء الجوي، منها حبوب اللقاح والرماد البركاني والغبار والأملاح المتكونة من رذاذ البحار المتطايرة وغيرها. يتكون الغلاف الجوي للأرض من عدة طبقات متعاقبة، تملك كل طبقة منها خصائص وسمات خاصة معينة. أولا، طبقة التروبوسفير هي أقرب طبقات الغلاف الجوي للأرض، وبتمتد من الأرض وحتى 10 كيلومتر فوق مستوى سطح البحر، ويقع في هذه الطبقة أغلب أحداث الطقس وتقلباته، نظرا إلى وجود حوالي 99% من بخار الماء في هذه الطبقة، وبينخفض فيها كل من الضغط ودرجة الحرارة. الطبقة الثانية طبقة الاستراتوسفير، تمتد من التروبوسفير إلى ما يقارب 50 كيلو متر من الأرض، وتتواجد فيها طبقة الأوزون المميزة، حيث تمتص جزيئات الأوزون الأشعة فوق البنفسجية القادمة من الشمس وتحولها إلى حرارة. وتمتاز هذه الطبقة بارتفاع درجات الحرارة بسبب افتكارها للاضطرابات والتيارات الصاعدة، لذا فهي مناسبة لحركة الطائرات التجارية خاصة في الجزء السفلي منها. الطبقة الثالثة طبقة الميزوسفير، تمتد لمسافة 85 كيلومتر من الأرض، وتحترق فيها أغلب النيازك، وتتميز بانخفاض درجة الحرارة كما يقل فيها الضغط الجوي. طبقة السيروموسفير هي الطبقة الأقرب إلى الفضاء الخارجي، تمتاز بوجود الأقمار الصناعية في نطاقها، ويتم فيها امتصاص الأشعة السينية ذات الطاقة العالية والأشعة فوق البنفسجية المنبعثة من الشمس، مما يؤدي إلى ارتفاع درجة الحرارة. ويؤثر اختلاف كميات الطاقة القادمة من الشمس نحوها في تحديد ارتفاع الجزء العلوي منها، ويتراوح ارتفاع هذه الطبقة بين 500 إلى 1000 كيلومتر فوق مستوى سطح الأرض، وتصل درجة الحرارة فيها بين 500 إلى 2000 درجة مئوية. وتحدث في هذه الطبقة ظاهرة الشفق القطبي الذي يظهر في القطبين الشمالي والجنوبي. طبقة الإكسوسفير تشبه هذه الطبقة من الغلاف الجوي الفضاء الخارجي، خاصة في قلة وجود الهواء فيها، والذي يتواجد على هيئة طبقة رقيقة جدا. واختلف العلماء في تحديد الحدود النهائية الفعلية لها، إذ يقدرون الحد النهائي للجزء العلوي لهذه الطبقة بين 100,000 إلى 190,000 كيلومتر فوق الأرض. الطبقة الأخيرة وهي طبقة الأيونوسفير هي ليست طبقة بحد ذاتها كباقي طبقات الغلاف الجوي، تمتد من عدة نطاقات في أجزاء بين طبقتي الميزوسفير والثيرموسفير، وسميت بذلك بسبب اصطدام الأشعة ذات الطاقة العالية المنبعثة من الشمس بالذرات والجزيئات المكونة لها، وينتج عن هذا الاصطدام انفصال الإلكترونيات وتسريبها، أي شحنها بالطاقة الكهربائية، مما يمنح هذه الطبقة عددا من المميزات الخاصة بها. الغلاف الجوي للكواكب والأقمار الأخرى: تمتلك بعض الكواكب والأقمار الخارجية أغلفة جوية مثل الأرض، لكنها تختلف عنه اختلافا كليا من حيث المكونات والتركيب، على الرغم من احتوائها على عناصر تتواجد في الغلاف الجوي للأرض. ويمكن تقسيم الكواكب في النظام الشمسي إلى نوعين: غلاف الكواكب الأرضية تضم الكواكب الآتية: عطارد والزهرة والأرض والمريخ، وتتشابه أغلفتها الجوية مع الغلاف الجوي لكوكب الأرض، إذ يحتوي الغلاف الجوي لكوكب عطارد فقط على طبقة رقيقة من الإكسوسفير بنسبة عالية من الغازات الآتية: الهيليوم والهيدروجين والأكسجين. أما عن الغلاف الجوي لكوكب الزهرة فهو أسمك من الغلاف الجوي للأرض، ويتكون بشكل أساسي من طبقة سميكة من غاز ثاني أكسيد الكربون وسحب دوامية من حمض الكبريتيك، مما يجعل رؤية الكوكب أقل وضوحا، بينما يحيط بكوكب المريخ غلاف جوي رقيق من غاز ثاني أكسيد الكربون.
ثانيا، غلاف الكواكب الغازية تضم الكواكب الآتية: المشتري وزحل وأورانوس ونبتون. وسميت الكواكب الغازية بهذا الاسم لأن أغلفتها الجوية تتكون بشكل أساسي من غازي الهيدروجين والهيليوم، ويمتلك كل من أورانوس ونبتون غاز الميثان في أغلفتها الجوية، مما يجعلهما يظهران باللون الأزرق. أما الشرائط الواضحة لكوكبي زحل والمشتري فهي نتيجة وجود سحب الأمونيا والماء وكبريتيد الهيدروجين في الجزء السفلي من أغلفتها، وتفصل الرياح السريعة هذه الأشرطة عن بعضها إلى مناطق باللون الفاتح وأحزمة باللون الغامق، وتكون بعض الظواهر الجوية كالأعاصير والبرق أنماطا معينة في هذه المناطق والبقع. ومن الأمثلة على ذلك البقعة الحمراء الضخمة الموجودة على كوكب المشتري، والتي تمثل العاصفة الأضخم في تاريخ المجموعة الشمسية وتعود إلى مئات القرون. غلاف الأقمار. أما ما يخص الأقمار التي تتبع الكواكب فيلاحظ امتلاك كل منها أغلفة جوية خاصة بها. من الأمثلة عليها الغلاف الجوي للقمر تيتان أكبر أقمار كوكب زحل، حيث يتكون من غلاف سميك يتألف من غازي النيتروجين والميثان، ويتميز هذا القمر بلونه البرتقالي الناتج عن الطريقة اللي بتكثر فيها أشعة الشمس غاز الميثان. خلصت حلقتنا النهاردة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلصت حلقتنا النهاردة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم الجديد إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.